السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال مثلث بغرزة المروحة الكبيرة. شال سهل جدا وبسيط، بالإضافة كمان هنشرح مع بعض الباترون، ودي صورة الباترون للبنات طبعا اللي بيحبوا ياخدوها سكرين شوت عشان يقدروا يشتغلوا بكل بساطة وكل سهولة. الباترون بتاعنا زي ما احنا شايفين بيكون فيه مجموعة من الغرز، 3 غرز بالتمام والكمال. الغرز اللي هنستخدمها في الباترون بتاعنا النهارده هي غرزة السلسلة، وهي بتكون طبعا الشكل الدائري او الشكل البيضاوي المفرغ اللي هو طبعا عبارة عن السلسلة، اللي هي النقط المدورة الصغيرة دي عبارة عن السلاسل. اول حاجة طبعا بتكون عندي مجرد 10 سلاسل وبنقفلهم بغرزة منزلقة، وغرزة المنزلقة هي النقطة الصغيرة اللي في بداية الباترون بتاعنا لو نشوفها في الجزء الاول من تحت. بعد كده برتفع 3 سلاسل ارتفاع غرزة العمود بلفة، وبشتغل 19 غرزة عمود بلفة بالإضافة للسلاسل. يعني الكمية كلها في الراوند الأول بتكون عندي 20 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين. طيب رمز العمود بلفة هو بيكون شكل حرف التي، شرطة ونازل منها واحد وعليها لفة مايلة واحدة بس. تاني راوند بالنسبة لنا طبعا هو بالنسبة لنا أول راوند بعتبره السلاسل، بس دي ما بحسبهاش راوند، بعتبر اول راوند هو اللي فيه 20 عمود بلفه. تاني راوند بيكون برتفع 3 سلاسل وبشتغل فوق كل عمود زيه بالظبط. الراوند رقم 3 برتفع 4 سلاسل وبعتبر 3 سلاسل الاولى منهم عمود، والسلسله رقم 4 المسافه ما بين العمود الاول والعمود التاني. هاخد طبعا العمود التاني بشتغل عليه عمود، وبعد كل عمود بقى هشتغله في السطر ده بشتغل سلسله، يعني عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله، وهكذا لغايه ما اخلص ال20 غرزه عمود بلفه بتوعي زي ما احنا شايفين. طيب هل بنزود اي عدد؟ لا، ما احنا كده زودنا. ما ننساش ان السلسله اللي احنا اضفناها بعد كل عمود دي بتكون زياده معايا، بتزود لي العدد معايا. طيب الراوند اللي بعده هو طبعا مش جاي من جهه اليسار، بس هو زيه زي جهه اليمين بالظبط. برتفع 3 سلسله بالاضافه الى 7 سلسله، يعني برتفع 10 سلسله في البدايه. اول 3 سلاسل منهم عمود بلفه، والسبعة بيكونوا الفراغ اللي هنشتغل فيه اول مروحة هتقابلني. بعد كده هسيب بقى من الاعمدة اللي تحت، هسيب السلسلة الاولى والعمود اللي بعدها واروح للسلسلة اللي بعدها واقفل بغرزة حشو. غرزة الحشو اللي بتكون جاية بشكل حرف الاكس او علامة الزائد زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. بعد كده باخد 4 سلسلة وبفوت من تحت عمود سلسلة عمود وبروح لسلسلة بقفل بغرزة حشو، وهكذا 4 سلاسل دي تاني مرة اهي، وبسيب من تحت عمود سلسلة عمود وبقفل في السلسلة اللي بعديهم بغرزة حشو. تالت مرة بعمل 4 سلاسل وبسيب عمود سلسلة عمود من تحت، وفي الرابعة او اللي بعدها في رقم 3 بقفل بغرزة حشو. ارجع في المنتصف هنا باخد كام سلسلة يا بنات؟ باخد 7 سلسلة مش 3. ليه؟ لان انا بكون فوق هنا بتكون دي مروحة واللي على اليسار كمان مروحة تانية. باخد 7 سلسلة ومن تحت هي نفس العدد بتاعي، بسيب عمود سلسلة عمود وفي السلسلة اللي بعديهم حشو، اللي بعدها كمان 7 سلسلة، وبعد كده بسيب من تحت عمود سلسلة عمود، وفي اللي بعدها بعمل غرزة حشو السلسلة اللي بعدهم. بعد كده بكرر اللي عملته على اليمين هو على اليسار، 4 سلاسل حشو 4 سلاسل حشو 4 سلاسل حشو 7 سلاسل، وفوق العمود الاخير اللي بيكون في الطرف اللي هو طبعا على اليسار اخر واحد او اول واحد طبعا بالنسبة للسطر اللي فات، هنعمل غرزة عمود بلفة واحد. ارجع تاني برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم غرزة عمود بلفة، وبعد كده بنشتغل كام غرزة عمود عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ومعانا طبعا ال3 سلاسل، يعني في كل 7 سلسلة بشتغل 10 عمود بلفة. بعد كده شايفين ال4 سلاسل اللي تحت، هو راح مباشرة بعد ما خلص اخر عمود هنا من ال10 عمل غرزة حشو فوق السلاسل ال4 اللي تحت، رجع عمل 4 سلسلة من فوق وراح للفراغ التاني عمل حشو 4 سلاسل من فوق، والفراغ الاخير عمل فيه حشو، رجع اخد 10 غرزة عمود بلفة فوق ال7 سلاسل الاولانيين و10 غرزة عمود بلفة فوق ال7 سلاسل التانيين، ورجع قفلهم فين؟ في السلاسل ال4 اللي تحت. رجع اخد 4 سلسلة وحشو 4 سلسلة وحشو، وبعد كده في النهاية خالص عمل 10 عمود بلفة فوق ال7 سلاسل اللي على اليسار زيهم بالظبط على اليمين، وعمل احنا قلنا 10، يعني احنا كده بنعمل ال10 كاملين. في الاولاني احنا ما عملناش ال10 كاملين، ليه؟ لان احنا خدنا اول واحد فيهم ب3 سلاسل واعتبرناه عمود، وبعد منه 9. ناخد بالنا من النقط البسيطة دي. ارجع تاني بقى هكرر
السطر اللي بعده بيكون فوق المروحة نفسها برتفع 3 سلاسل وبشتغل فوق العمود عمود، وهنلاقي نفسنا فوق فراغين. اول فراغ بقفل فيه بحشو، وبعد كده باخد 4 سلاسل واقفل في الفراغ التاني بحشو، واروح فوق المكان التاني بشتغل فوق الاعمدة اعمدة زيها، وهكذا برضك جهة اليسار. هرتفع للسطر اللي بعده 4 سلسلة، بكمل نفس النظام، يعني بكرر نفس خطوات المروحة الكبيرة اللي تحت. 4 سلسلة وبعد كده عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. المكان طبعا اللي هو فوق السلاسل الأربعة اللي في المنتصف دول أنا ماليش علاقة بيه، بروح مباشرة يعني بتجاهله تماما، وبعد كده بروح مباشرة للمكان بتاع بقى المروحة الكبيرة دي اللي هي مكونة من مروحتين مع بعض، بعمل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود وهكذا، وبرضك بتجاهل الفراغ اللي هو عندي في المنتصف في جهة اليسار، وبكمل على المروحة التانية عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود وهكذا لغاية ما اوصل لنهايتها. بعد كده زي ما احنا شايفين بيكون طبعا ايه الراوند اللي هو الاخير عندي، اللي بفضل بقى اكرر زيه لغايه النهايه، اني برتفع 10 سلسله زي بالظبط ما عملت السطر ده. كل سطر بكون فيه مجموعه جديده بشتغل بالشكل ده بالظبط. بس هنا طبعا هيبتدي الموضوع يكبر معانا، هنا ابتديت بمروحه، هنا بقوا 2، هنا بقوا 3، فوق هيبقوا 4، فوق هيبقوا 5، وهكذا لغايه ما بخلص الشال بتاعي كله. 10 سلسله، وبكرر بقى نفس اللي انا عملته تحت، بسيب سلسله عمود سلسله سوري سلسلة عمود، وبروح لسلسلة رقم 3 اللي هو الفراغ رقم 1 2 3 صح، اقفل بغرزة حشو 4 سلاسل، بسيب عمود سلسلة عمود، واروح بعد كده في اللي بعدها اقفل حشو عمود 4 سلاسل عمود سلسلة عمود من تحت بسيبهم وحشو، وهكذا لغاية ما يتكون عندي 3 فراغات مكونين من 4 سلاسل. بعد كده هقفل. شايفين بعد ما قفلت الحشو الأخيرة جيت في المنطقة اللي ما بين المروحة دي والمروحة دي سبت عمود سلسلة عمود، ومن هنا كمان عمود سلسلة عمود، واخدت من فوق بقى كام سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. ليه؟ لاني بكون مروحة بالظبط زي دي بالظبط، وارجع اكرر بقى نفس الخطوات هنا، وفي النص هنا بالظبط. فاكرين هنا النص اللي عملناه هو اللي بعمله هنا بالظبط، اني باجي في المنتصف بعد ما خلصت تالت فراغ مكون من 4 سلاسل باخد بقى بعد الحشو دي 7 سلسلة مش 4، وحشو، وبعد كده 7 سلسلة حشو، وبعد كده ارجع تاني بقى جهة اليسار بكرر نفس اللي انا عملته. وزي ما احنا شايفين كل ارتفاعي في السطور اللي فوق نفس اللي انا كررته في المجموعة التانية من المروحة بتاعتي. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي الشال بتاعنا ونشوف هنستخدم خيط نوعه ايه. هنقول بسم الله. والخيط اللي هنستخدمه مع بعض النهارده هو اليزي كوتون جولد او اليس كوتون جولد زي ما احنا شايفين. وعلى فكره احنا ممكن نستخدم القطن وممكن نستخدم الصوف زي ما احنا حابين، دي حاجه ترجع لنا احنا وعلى حسب ما احنا بنحب ايه نشتغل الملابس بتاعتنا. الجماعه اللي عندهم حساسيه او مرضى الحساسيه او الاطفال مثلا، انت لو عايز تعملي شال صغير لبنوته صغيره بنستخدم لهم طبعا ايه الحاجات اللي فيها قطن. واليزي كوتون جولد بيكون نسبة القطن فيه 55%، ونسبة اللي هو طبعا المواد المصنعة بتكون 45% اكليريك. هنقول بسم الله. وده الخيط بتاعنا هشتغل فيه مع ابرة رقم 3.5 ملم. اول حاجة طبعا هنعملها هنعمل عقدة بداية، وبعد كده نعمل 10 سلاسل، يعني هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء. نقدر نستخدمه بخيوط سادة، نقدر نستخدم فيه خيوط ملونة اللي هي تشنجار، بتكون حلوة جدا جدا وجميل. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة وهلف الخيط، وبطرف الإبرة هسحب الخيط من سن الإبرة من الفراغ اللي أنا عملته. طرف الخيط هشده وهقفل عقدة البداية. هبتدي أكون مجموعة من السلاسل. عشان تكوني مجموعة من السلاسل بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبسحبه بسن الإبرة من الحلقة دي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنروح لأول سلسلة اشتغلناها، هاجي هنا اهو. انا بصوا لو عدلها كده يبقى عندي ده الحلقة الخلفية ودي الحلقة الأمامية. لو أنا جيت لفيت الشغل بالشكل ده هلاقي نفسي عند الحلقة الأمامية، بس لو جبت شغل كده هتبقى بالنسبة لي دلوقتي الخلفية، لكن هي يا بنات الأمامية. خلي معايا كمان طرف الخيط عشان نخفيه معانا. هسحب بقى الف الخيط واسحبه من الحلقه دي ومن الحلقه اللي عندي على الابره زي ما احنا شايفين. انا كده بقى عندي دائره البدايه بتاعتي اهي. طيب احنا اتفقنا هنشتغل داخل دائره البدايه دي، قلنا هنرتفع 3 سلاسل، وبعد ال3 سلاسل هشتغل 19 غرزه عمود بلفه، بحيث يكون المجموع معايا 20 غرزه عمود بلفه. بسم الله كده 1
اتنين تلاتة، وهعتبرهم الثلاث سلاسل دول اول عمود بلفة موجود معايا، واروح اشتغل 19 غرزة عمود بلفة. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي كده على السريع؟ مراجعة بسيطة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل من تحت ايه الدائرة الدائرة مش دائرة سحرية، الدائرة المكونة من السلاسل بتاعتي اهي، وهيكون معايا كمان طرف الخيط اللي انا بخفيه معايا. الف الخيط واسحبه من تحت تاني واخرج بالشكل ده. بحاول ان انا، بصوا يا بنات، مش بخلي الشغل ضيق قوي كده، بحاول اريح الشغل بتاعي شويه كده، وبخلي ايدي مريحه الخيط، بحيث ان يكون الشغل مش مشدود ولا ممطوط زياده عن اللزوم، يعني ولا تسيبي قوي ولا ترخي قوي. الف الخيط، انا كده معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. ناخد بالنا ان العمود مرتاح ومفيش حاجه مشدوده معايا. بقى كده ده اول عمود. تاني عمود بيكون معايا حلقه، الف الخيط بيبقوا حلقتين، هنزل من تحت الفراغ، الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. انا كده بقى معايا 1 2 3. طب 3 ازاي؟ مش هم دول يا بنات؟ ما ننساش ان ال3 سلاسل اعتبرناهم عمود، اذا هعدهم معايا من العدد. وبكمل 19 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، بكده يكون خلص معايا الراوند الاول زي ما احنا شايفين. هرتفع بسم الله كده 1 2 3، وهعتبرهم عمود الاول فوق العمود الاخير اللي تحت زي ما احنا شايفين. هلف شغل الناحية التانية، بحاول كمان اخد معايا طرف الخيط بحيث ان انا اخفيه خالص. طيب احنا اشتغلنا فوق اول فراغ، هروح بقى فوق تاني فراغ، بدخل تحت حرف الفي، بيكون عندي الفراغات بتاعتي واضحة اهي، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة، الف الخيط واشتغل عمود بلفة فوق العمود رقم 2. وفوق كل عمود هيقابلني هشتغل غرزة عمود بلفة 1 دبل كروشيه، 1 دبل كروشيه فوق كل عمود بلفة بيقابلني لغاية طبعا ما بخلص الراوند بتاعي. يعني انا بشتغل فوق ال20 20 زيهم، 1 2 3 4، وهكذا طبعا بكمل ال20 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين، فوقيهم 20 غرزة عمود بلفة بالظبط، مش هزود ولا هقلل. كده بكون اشتغلت 20 غرزة عمود على 20 غرزة عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وما ننساش طبعا ان اخر عمود بيكون فوق تالت سلسلة ارتفاع من ال3 اللي تحت. هنرتفع في السطر دوت 4 سلسلة، 1 2 3، ال3 دول عمود، والرابعة دي المسافة ما بين العمود والعمود اللي هنروح نشتغله. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية، احنا طبعا اشتغلنا فوق اول فراغ اللي هو اول عمود، هروح للعمود رقم 2 واشتغل عمود بلفة، وبعد منه سلسلة. بعد كده العمود اللي بعده عمود، وبعد كده سلسلة، وفي كل عمود هنشتغله بشتغل بعد منه سلسلة، يعني عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة، وهكذا طبعا لغاية ما بخلص الراوند بتاعي بنفس الطريقة. رجعت لكم وكده في نهاية الراوند بتاعي بعد ما خلصت العمود ده وسلسلة. احنا عندنا هنا 3 سلاسل ارتفاع من تحت، 1 2 رقم 3 بدخل من تحتها واشغل غرزة عمود بلفة 1. احنا كده معانا العدد بتاعنا مظبوط زي ما احنا شايفين اهو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. وما ننساش ان احنا بعد اول واحد بيكون طبعا بعد كل عمود سلسلة، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. بعد كده هرتفع بقى السطر اللي جاي هنرتفع 10 سلسلة، اتفقنا مع بعض منهم 3 بعتبرهم عمود بلفة، وال7 الباقيين هيكونوا المسافة اللي فيها غرزة المروحة الكبيرة بتاعتي بتاعت الشيء. يعني بسم الله كده 1 2 3 دول كده عمود. بعد كده همسك من بعد ال3 1 2 3 4 5 6 7. يبقى احنا كده عرفنا ال10 سلسلة اللي بنرتفعهم بيكونوا عبارة عن هسيب بقى اول سلسلة واول عمود، يعني هسيب سلسلة عمود واروح للسلسلة اللي بعدهم واقفل بغرزة حشو. نرجع تاني عشان اوريكم غرزة الحشو بتكون ازاي. بيكون معايا على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي بلف الخيط وبسحبه وبخرج، بيكون عندي حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم، بكده بكون عملت غرزة حشو. هرجع اخد 4 سلسلة، ودي اول مرة احنا بنعمل 3 مرات 4 سلسلة وبعديهم حشو، دي اول مرة منهم. 1 2 3 4. هسيب عمود سلسلة عمود واروح للحشو اللي بعدهم واقفل بحشو. سوري، هروح للسلسلة اللي بعدهم واقفل بحشو. هرجع تاني مرة 1 2 3 4، هعد عمود سلسلة عمود وفوق السلسلة اللي بعدهم بقفل بغرزة حشو. تالت مرة والأخيرة 1 2 3 4،
هعد بقى عمود سلسلة عمود، وفي السلسلة اللي بعدهم بقفل بحشو. طيب يا رندا اللي جاية بقى هتعملي فيها كام سلسلة؟ 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. ونعد من تحت زي ما احنا بنعد بالظبط، عمود سلسلة عمود، وفي السلسلة اللي بعدهم حشو. ارجع تاني، 1 2 3 4 5 6 7. هعد عمود سلسلة عمود، وفي اللي بعدهم حشو. ارجع اكرر بقى زي ما عملت هنا بالظبط 3 مرات، بعمل 4 سلسلة وبعد من تحت بنفس الطريقة. ادي 1 2 3 4. هعد عمود سلسلة عمود، بعد كده حشو في السلسلة اللي بعديهم. تاني مرة 1 2 3 4 حشو. 1 2 3 4 عمود سلسلة عمود، واروح اعمل في السلسلة اللي بعدهم حشو. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. واروح فوق تالت سلسلة ارتفاع من هنا هعمل غرزة عمود بلفة 1. عشان كده في البداية قلت لكم هنقسم ال10 3 منهم عمود، وال7 الباقيين هيكونوا مسافة زي دي بالظبط. 1 2 تالت سلسلة اهي، بشغل فوقيها عمود بلفة 1. كده اتحددت معايا لو تاخدوا بالكم اماكن المروحة اللي هنشتغلها. دي واحدة ودي واحدة ودي واحدة ودي واحدة، يعني عندي من هنا 2 فوق الواحدة، وعندي من هنا 2 فوق الواحدة زي ما احنا شايفين. طيب الراوند اللي جاي هيكون ايه؟ هيجي بقى من الناحية دي. مفروض ان انا اشتغل هنا بقى المروحة الجديدة، يعني ارتفاع غرزة عمود بلفة 1 2 3، وهعتبره اول عمود موجود عندي في الاتجاه ده. الف شغل الناحية التانية فوق ال7 سلاسل دول بشتغل كمان، يعني ده كده اول عمود. مفروض ان انا بشتغل 10 عمود، اشتغلت واحد منهم بيبقى فاضل لي 9 عمود بلفة داخل ال7 سلاسل دول. كده 1 2 3 عفوا 4 5 عفوا 6 7 8 9. اصبح العدد معايا كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وده اللي انا محتاجاه. داخل كل مروحة بعملها بيكون عندي 10 ايه غرزة عمود بلفة. هيقابلني ال3 فراغات بتوعي اللي هم فيهم السلاسل. باجي على طول ما باخدش من فوق اي مسافات، باجي من تحت ال3 سلاسل الاولانيين بدخل بعمل غرزة حشو. انا ايه قفلت في السلاسل دي. طيب انا عايزه اروح من السلاسل دي للسلاسل دي، باخد 1 2 3 4 وانزل من تحت السلاسل رقم 2 واعمل حشو. تاني مرة 1 2 3 4 وانزل من تحت السلاسل اعمل حشو. المرة دي بقى هروح مباشرة من بعد الحشو دي للفراغ الاول اللي هو طبعا فيه 7 سلسلة. احنا عندنا هنا فراغين في النص فيهم 7 سلسلة، وكل واحد فيهم هروح اشتغل فيه مباشرة 10 غرزة عمود بلفة. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هل هاخد مسافة ما بين ال10 دول وال10 دول بأي سلاسل؟ لا، ما باخدش. بروح مباشرة هنا بردك اشتغل 10 عمود بلفة زي ال10 عمود بلفة اللي موجود عندي، يعني بشتغل هنا كمان 10 زي دول بالظبط، وارجع بقى اكرر اللي انا عملته على جهة اليمين هنا هو اللي انا بعمله على جهة اليسار. هكمل الراوند بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وبكده بكون خلصت ال10 دول، وبعد كده قفلت بحشو في الفراغ اللي فيه فوق ال4 سلاسل، بعد كده 4 سلاسل حشو 4 سلاسل حشو، وبعد كده رحت مباشرة اشتغلت ال10 غرزة عمود بلفة، واخر عمود من ال10 بشتغله في ثالث سلسلة ارتفاع من تحت.
هرتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة والف شغلي الناحية التانية، وفوق كل عمود بيقابلني هشتغل عمود بلفة زيه. ده 1 2 3 4 5 6 عفوا 7 8 9. وطبعا العاشر احنا عملناه هو اول 3 سلاسل ارتفاع لواحد 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هيقابلني ايه بقى دلوقتي يا بنات؟ شايفين انا عندي هنا فراغين مكونين من 4 سلاسل. اول واحد فيهم هنزل بعد ما عملت ال10 غرز بتوعي من هنا، هنزل على طول اعمل فوقيهم حشو. طيب انا عايزه اروح لل4 سلاسل دول، هاخد بقى 4 سلاسل 1 2 3 4 واروح اعمل حشو كده. بقى عندي فراغ واحد بس في المكان ده زي ما احنا شايفين ما بين المروحه دي والمروحه دي. هروح بقى فوق اللي عندي ال10 غرزه عمود بلف، وناخد بالنا دي كده غرزه الحشو بتاعتي اللي عملتها من تحت، ودي السلاسل اللي ما بينهم، يعني دي مش العمود الاول، لا العمود الاول اهو. ناخد بالنا طبعا ونشوف حرف الفي الخاص بيه اهو، واشتغل بقى فوق ال10 عمود 10 عمود، وهنا كمان ال10، يعني هنا عندي 20 عمود. بشتغل بقى هنا فوق ال20 دول 20 عمود، وبكرر اللي عملته في نفس الاتجاه ده. باجي فوق ال4 سلسله دول واقفل بحشو، وبعد كده اخد 4 سلسله واقفل هنا بحشو، واروح اشغل ال10 عمود بلفه دول زي ما احنا شايفين. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلصنا الراوند بتاعنا زي ما احنا شايفين، وبدأ الشال بتاعنا خلاص يبان قد ايه في منتهى الجمال والروعه والشياكه. وكمان الخيط بتاعنا في منتهى الجوده ومريح جدا، وعملي كمان في الغسيل ومكوى وكل حاجه. هنرتفع بسم الله 1 2 3 4، وبعتبرهم اول 3 سلاسل منهم غرزه عمود، والسلسله الرابعه دي مسافه ما بين العمود الاول والعمود التاني. هروح فوق العمود التاني، انا طبعا اول اشتغلت فوقيه هروح فوق التاني واشتغل غرزه عمود عفوا، وبعديه سلسله عمود وسلسله، وهكذا. طبعا فوق كل عمود من ال10 عندي بشتغل عمود سلسلة لغاية ما بخلص ال10 أعمدة بتوعي. عمود سلسلة عمود سلسلة كده، 1 2 3 4 5 6 7 سلسلة 8 سلسلة 9 سلسلة 10، والعاشر مفيش بعديه سلسلة، ما ننساش دي. هيقابلني ايه دلوقتي يا بنات؟ عندي المروحة دي على اليسار، قبليها في فراغ واحد بس ماليش علاقة بيه، هتجاهله تماما كأنه مش موجود قدامي، وهروح يعني هسيب الفراغ ده كله وهروح لأول عمود عندي هنا من الأعمدة بتاعتي اشتغل عمود، بعد منه سلسلة، وهكذا بقى. بصوا اهو، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة لغاية ما بخلص ال20 عمود، وبعد كل واحد فيهم سلسلة ما عدا الأخير. هلاقي هنا ال4 سلاسل دول ماليش علاقة بيهم، هسيبهم خالص، واروح فوق ال10 أعمدة أعمل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما في النهاية بوصل لآخر عمود موجود عندي. هكمل وارجع لكم. ما ننساش ان احنا فوق ال4 سلاسل بنتجاهلهم، ملناش دعوة بيهم. بروح من عند العمود اللي انا اشتغلته الأخير ده مباشرة اشتغل أول عمود موجود عندي في الاتجاه الآخر. رجعت لكم تاني بعد ما خلص الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين، وقد ايه الشال بتاعنا بدأ يظهر ويبان جماله وشكله الحلو الجميل. وعلى فكرة اللون حلو جدا، ومكنتش متوقعه انه هيطلع جميل كده. هنرتفع بسم الله كده 1 2 3، وبعديهم 1 2 3 4 5 6 7، يعني 10 سلسلة وقسمناهم دلوقتي. طيب انا ليه قسمت 3 و7؟ ال3 الاولانيين غرزة عمود، والسبعة هي المسافة اللي هنشتغل فيها فوق المروحة الجديدة بتاعتنا. طيب يا رندا، قبل ما اروح اعمل غرزة حشو هروح اعد كام؟ هسيب الفراغ رقم 2 اللي هو السلسلة والعمود اللي بعدها، واروح هنا في السلسلة اللي بعديهم اعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4، نعد عمود سلسلة عمود، وفي السلسلة اللي بعدهم حشو
تاني مرة 1 2 3 4، بعد عمود سلسلة عمود وبعد كده حشو فوق السلسلة اللي بعدهم. تالت مرة والأخيرة 1 2 3 4، بعد عمود سلسلة عمود وبعد كده في السلسلة اللي بعدهم حشو. طيب أنا كده عملت ايه؟ عملت 3 فراغات. بعد ال3 فراغات اللي هيقابلوني هقابل ايه دلوقتي؟ هقابل أنا عندي هنا عمود سلسلة عمود، وفي الاتجاه التاني من المروحة الأولانية عندي هنا، ما تنسوش ان دول مروحتين يا بنات. عندي هنا بردك هسيب عمود سلسلة عمود بس. طيب انا دلوقتي عشان بقى اروح من المسافة دي للمسافة دي هاخد كام سلسلة؟ 7 سلسلة، اللي هي هتكون لي المروحة الجديدة في المكان اللي في المنتصف ده. 1 2 3 4 5 6 7. وفي كل طبعا السطور اللي هترتفعوها فوق هيكون عندكم النظام بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هنسيب بقى من هنا عمود سلسلة عمود، وطبعا الفراغ في المنتصف ده ماليش علاقة بيه، وبعد كده هسيب عمود سلسلة عمود واروح فوق السلسلة اللي بعديهم بعمل غرزة حشو. هرجع تاني 1 2 3 4، دي اول مرة بعد عمود سلسلة عمود في الحشو في السلسلة اللي بعديهم حشو. عفوا. تاني مرة 1 2 3 4، بسيب عمود سلسلة عمود وفي السلسلة دي بشغل حشو. تالت مرة والأخيرة 1 2 3 4، بليز ابعدي شوية. هنسيب عمود سلسلة عمود وفي السلسلة دي نشغل غرزة حشو. طيب كده خلصت. مفروض اشتغل كام سلسلة بقى في اللي جاية؟ فاكرين المكان ده كنت بشتغل 7 حشو 7، هي بردك هنا بالظبط. هشتغل دلوقتي بعد الفراغ رقم 3 ده فيه 4 سلاسل، هشتغل 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. هنسيب زي ما احنا بنسيب طبيعي عمود سلسلة عمود وفي السلسلة اللي بعديهم حشو. اللي بعدها كمان 1 2 3 4 5 6 7، هسيب عمود سلسلة عمود وفي السلسلة اللي بعدهم حشو. 1 2 3 4. المرة دي بقى هنكمل بقية ال3 فراغات بتوعنا، عمود سلسلة عمود بعد كده حشو. 1 2 3 4. تاني مرة عمود سلسلة عمود بعد كده حشو. تالت مرة 1 2 3 4، هسيب عمود سلسلة عمود وبعد كده حشو. هيقابلني هنا ايه؟ الفراغ اللي هو بسيب عمود سلسلة عمود وبسيب الفراغ اللي ما بين المروحة دي والمروحة دي، ومن هنا هسيب عمود سلسلة عمود وهشتغل من فوق 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. بنسيب العمود والسلسلة والعمود والفراغ ده بسيبه، وبسيب عمود سلسلة عمود وبروح للسلسلة اللي بعدهم بشغل حشو وبكمل 1 2 3 4 وحشو. 1 2 3 4، ودي تاني مرة عمود سلسلة عمود وحشو. تالت مرة 1 2 3 4 عمود سلسلة عمود وحشو. 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. بسيب عمود سلسلة وبروح في تالت سلسلة ارتفاع من تحت عندي هنا اهي، بعدلها الاول بس كده 1 2، ودي رقم 3 اهي، بس بدخل واشغل فوقيها غرزة عمود بلفة 1. نظبط بقى حتى نعدلها كده وشها عندنا كده. احنا كونا لنفسنا كام مروحة هنشتغلهم يا بنات اهو. نعد 1 2 3 من الناحية دي، 1 2 3 من الناحية دي. خطواتي هي بكرر نفس الخطوات اللي عملتها تحت. هرتفع 3 سلسلة فوق ال7 دول، بشغل 9 عمود بلفة وبيكونوا مجموعهم 10 طبعا. بعد كده هقفل في الفراغ الاول دوت بغرزة حشو 4 سلاسل حشو 4 سلاسل حشو، بروح اشغل هنا 10 عمود بلفة. بعد كده هنا بقفل بهنا حشو 4 سلاسل حشو 4 سلاسل حشو، بعد كده 10 عمود 10 عمود، يعني في النهاية المجموعة ما بين الاتنين لان دول بيكونوا مشبوكين مع بعض زي ما احنا شايفين بيكونوا 20 عمود. وبكمل في جهة اليسار نفس الطريقة، بقفل هنا بحشو وبعد كده 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو 10 عمود 4. بقفل هنا بحشو على طول قبل ما اخد السلاسل، يعني بعد ال10 عمود بقفل هنا على طول مباشرة بحشو. بعد كده 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو
10 غرزة عمود بلفة، واخر عمود بيكون في ثالث سلسلة ارتفاع موجود عندي. وبفضل بقى اكرر نفس خطوات الشال بتاعي بنفس الطريقة، وكل السطور اللي جاية هتكون معاكم بنفس الطريقة. ودايما الاماكن اللي بيكون عندي هنا فيها المروحه بتاعتي في المنتصف بتكون لي فراغ جديد وبتكون لي مروحه جديده. دي كانت فكره الشال بتاعي النهارده، وحبيت ان احنا نشرح طبعا الباترون، يبقى عامل مزدوج ان احنا شرحنا الباترون وشرحنا الشال كمان عملي. اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. وقولوا لي طبعا رايكم في الكومنتات، وقولوا لي طبعا بتحبوا ان احنا نشرح باترونات ولا ما بتحبوش، عشان في ناس بيقولوا اه وفي ناس بيقولوا لا. عايزه اجمع اكبر كميه تصويت، اشوف الباترونات مهمه بالنسبه لكم قد ايه او مش مهمه بالنسبه لكم قد ايه. بتمنى طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.